السلام عليكم، معكم عبد الرحمن بروين، فيديو جديد. اليوم غادي نهضروا لكم على واحد ال sujet اللي كلشي باغي يعرفو، اللي هو التكاليف ديال الدراسة في ليتوانيا. كيوصلونا بزاف ديال les messages، كنعيطوا على الناس اللي بغات تبدا معنا ال procédure. نفس السؤال كيبقى يتعاود، كل appel، كل message، نفس السؤال كيبقى يتعاود، اللي هو شحال غيقدني في ال dossier كامل، شحال غيقدني من المغرب لليتوانيا ولا من الجزائر ليتوانيا. الناس ديال الجزائر راه هما كيصيفطوا لينا ميساجات. الحمد لله بدينا les procédures معاهم. اللي intéressé الدراسة في l'Europe، خصوصا ليتوانيا، يمكن ليه كونتاكتينا وهذا ما كان. Alors اش غادي نقول لك؟ هاد الفيديو راه ديالك. جيب واحد الورقة وستيلو، غادي تقيد فيها كلشي داكشي اللي قلت، حيت كل واحد و les cas ديالو. كاين اللي باغي يقرا bachelor، كاين اللي باغي يقرا ماستر، كاين اللي باغي يدير informatique، كاين اللي باغي يدير nursing. كل واحد و les cas ديالو، كل واحد والاثمنه ديالو. داكشي علاش جيب ورقة وستيلو وريح. غادي نعطي واحد l'idée générale على شحال غيقدك de A à Z. بقاو معنا في الفيديو. Alors اول حاجه، فاش تبدا معنا ال procédure، كتصيفط لينا les documents ديالك. فاش كتصيفط لينا les documents ديالك، شنو كنديرو حنا؟ كنابلايهم ليك في l'université اللي بغيتي تقرا فيها انت، college ولا université. من موراها كيخرج لينا واحد ال fee d'application. هاد ال fee d'application بالاحرى هي les frais d'inscription، باش يتطريطا لك le dossier ديالك قبل ما يخرج لك قبول الجامعي. غير باش يتطريطا ال dossier ضروري واحد ال amount كيكون payable، ضروري خاصك تخلص باش يتطريطا لك ال dossier. الثمن ديالهم كيكون ما بين 120، 150 حتى 200 اورو. Alors نحطو حنا في الورقة ديال 150 اورو le minimum، 150 اورو. Alors تماك كيتطريطا لك ال dossier وكنتسناو la réponse ديال l'université واش تقبلتي ولا لا. غالبا ان شاء الله كتكون مقبول، يعني كنمشيو كتخرج لينا l'admission ديالك، ولكن هاد l'admission كتكون بحال pre-admission قبل من l'admission finale. L'admission finale كتكون من مورا ما كتخلص l'université. Alors الثمن ديال l'université بالنسبة لصحاب ال bachelor، صحاب ال bachelor الثمن ديالهم كيبدا من 2500 اورو le minimum ل 3500، على حسب الشعبة اللي بغيتي دير، على حسب المدرسه، على حسب المدينه. بزاف ديال العوامل اللي كيلعبوا على الثمن. Alors كنصيفطوا لك tuition fee ديالك، سميتها tuition fee، كتخلصها par banque، البنكه ديالك ولا اونلاين ولا شي حاجة بحال هكا. فاش كتخلصها، تماك فاش كنبداو les procédures de visa، حيت عندك comme quoi une preuve اللي خلصتي الجامعة ديالك. من تماك كنبداو لك في ال dossier ديال الفيزا. ما غنتعمقوش اكثر في ال dossier ديال الفيزا شنو فيه، تبقى ديك هي الخدمة ديالنا. Alors حاجة واحدة اخرى اللي فاش كنجيبو لك l'admission finale، l'admission finale هادشي من مورا خلصتي، كتسينيها، كتصيفطها لينا، كنصيفطوها للمدرسه. من موراها كنبداو في le dossier ديال la résidence، زعما في ال dossier ديال الفيزا. كتخلص واحد 100 اورو ديال l'assurance في المغرب، على حسب l'assurance اللي بغيتي انت، ما كاينش مشكل. كتكون الثمن ديالها 1000 درهم، 1000 درهم، 1100 درهم، هذا هو الاثمنه ديالهم. ومن موراها كنشدو ليك ال rendez-vous، ال rendez-vous ديال القنصليه. غالبا ما كتكونش قنصليه، كتكون un broker. هذا ال broker سميتو VFS Global، كيكون في انقرة في تركيا. Alors غنمشيو من المغرب وغنمشيو لتركيا. Alors فاش غنمشيو لتركيا ضروري خاصنا نقطعو un billet. نسيت بعدا ما كتبتهاش، 3500 اورو ديال l'université، ياكو. Alors زيدوا على 150 اورو الاولى وبقاو غاديين معايا في الحساب، انا راه عندي الحساب هنا، بقاو غاديين معايا في الحساب. Alors فاش كنجمعوا لك ال dossier ديال الفيزا ديالك، كنخرجوا من le territoire marocain وكنمشيو لتركيا باش ندفعوا الاقامة ديالك. Alors déjà حنا كنكونوا كلشي حاطينو لك في ميغريز، كنكونوا زعما شادين لك rendez-vous باش تمشي لتماك، la date exacte، deadline، كلشي كيكون موجود. كتبقى انت خاصك تقطع الطيارة ديالك، ديك الطيارة اللي غادي تقطع باش تمشي لتركيا، دخلوها حتى هي في الحساب، حيت هو كيبقى un montant اللي مهم. الثمن ديال الطيارات غالبا كازا اسطنبول ولا كازا انقره، كيكون الثمن ديالهم aller-retour 5000 درهم، على حسب شحال قطعتي قبل. غالبا من الاحسن تقطع واحد 20 يوم ولا 25 يوم قبل. كاينين الناس تلاميذ اللي دفعوا معنا العام اللي فات، مشاو داروا غا ذهاب، زعما مشاو تماك وتسناو حتى تخرج ليهم la résidence ديالهم، وعاد باش من تركيا مشاو طلعوا l'Europe، جاو ليتوانيا هنا. كاين الناس اللي ما كتبغيش تسنى ديك المدة كاملة في تركيا. شنو كيديروا؟ كيمشيو كيقطعوا aller-retour، كيدفعوا، كيدوزوا 5 ايام تماك وكيرجعوا للمغرب، كيتسناو la réponse ديال القنصليه. Alors نزيدو في الثمن ديالنا واحد 5000 درهم ولا 6000 درهم، ومن موراها فاش كتمشي كدوز، ما كاين لا interview لا والو زعما في القنصليه. L'interview كيكون en ligne، وهذاك l'interview كيتعطى من مورا ما زعما كتخلص وكتصور، كتمشي كتصور بعدا في VFS Global وكتبصم، وضروري خاصك تخلص واحد ال fee ديال ال broker اللي هي VFS، اللي كيكون الثمن ديالو 100 اورو. نزيدوها حتى هي في الحساب اللي هي 100 اورو. نتمنىكم تكونوا شادين معايا الحساب. هذا الفيديو غيكون قصير بزاف ونحاول نعطيو فيه بزاف ديال المعلومات، واخا مختصرين، ولكن كيكاليو علينا بزاف ديال ال questions من عند الناس، وهذا ما كان. Alors كتبقى لك حاجة وحده، كتسنى la décision ديال TRP ديالك ولا ديال la résidence ديالك. Une fois كتسناها، كتكون انت موجد ال plan ديالك ان شاء الله، وكتكون عندك واحد الفرص كبيرة واملك في الله قوي بانك غادي تخرج لك la résidence. بغيتي تقطع الطيارة قبل ما تخرج لك la résidence، زعما هادشي من مورا ما خديتي la décision، كتقطع مثلا انطاليا، كاينه انطاليا فيلنوس، كاينين بزاف ديال les lignes. كاين مثلا تقدر تمشي من تركيا للسويد، من السويد لكاونس، كاينين بزاف ديال les lignes. المهم تماك كتولي الكره عندك كما كنقولوا، وهذا ما كان. الطيارة غالبا كتكون دايره، خديتيها واحد يومين ولا 3 ايام قبل، كيكون الثمن ديالها داير 200 اورو، شي حاجة بحال هكا. من موراها كتطلع l'Europe، وكنظن بلي ان ال total ديال هادشي كامل لصحاب ال bachelor بكلشي هو 4300 اورو صحاب ال bachelor. بالنسبة ديال الماستر، ما بغيناش نبداو ندخلوا في les petits détails، غادي نزيدوا عليهم 1500 اورو، حيت ال programs ديال الماستر كيكونوا طالعين شويه، كيكونوا زايدين في الثمن ما بين 4500 حتى 6500. يعني الحساب اللي عطيتكم bachelor، صحاب ال bachelor اللي بغاو يقراو la licence هنا، كنظن بلي ان 4300 اورو كافيه من المغرب لليتوانيا باش تجي لهنا. وصحاب الماستر، ديك 4350 اورو زيد عليها 100 1500 اورو، وان شاء الله غتكون هنا ان شاء الله. هذا ما كان. نتمنى ان هذا الفيديو عجبكم، ونتمنى انكم تكونوا استفدتوا في هذا الفيديو. بالنسبة les frais ديال l'agence ديالنا كيكونوا négociables، وكنهضروا فيهم في التليفون مع الناس اللي intéressés معنا، وان شاء الله يكون خير. السلام عليكم.